ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ويقولون أنك إلى روح الله والريحان. رواه البخاري. أو كما قال عليه الصلاة والسلام يأتيه من كان خير لسانه ويقولان له من ربك ويقول ربي الله ويقول لا له ما دينك ويقول ديني الإسلام ويقولان ما هذا الرجل الذي بعث فيكم ويقول هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفيه فينادي منادي من السماء على صدق عبدي. رواه البخاري والترمذي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى الله